طبعا عنوز مسويت لك مفاجاة. اي. قالت اول ما يرجع من السفرة لبسه هاي وطب وياه. هذا الحكي انا موقفين براس الشارع مال بيتنا ويغمضون بعيوني. انزل. عادي. يا حبيبي امشي، اعبر، يلا اعبر. لا امشي كلش طبيعي، امشي كلش طبيعي. يابا هذا غير رصيف، شنو؟ فوت فوت فوت، امشي امشي عدل، امشي عدل، امشي عدل، امشي عدل. فوت فوت فوت، لا تخاف لا تخاف، شو ماكو، ايش بيك؟ تعال. هلا بنت، هلا بنت. افتح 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 افتح. لان مناسبتين. هسه تعرف. طب الحذاء عادي؟ اكتمال الامور. الشعارات وين؟ يلا يلا حبيبي، يلا اعطيني اياها، اعطيني اياها، يلا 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 يلا، تعال حبيبي تعال. مليونين. حبيبي الموضوع محضرين له انا عنوز مفاجأة، فلازم اول بداية تقرا الكارت، لا تفتح الصندوق. تفضل افتح الصندوق، اول صندوق، اي فتحه. هسه مو تليفون هو. okay. صح نحبك بس لازم نعذبك شوي. هسه شو تسوي هذا؟ اي. ما بي حظه اوفر، تفتح الصندوق الثاني حبيبي، لا تباعوش لا تباعوش، ما تجي. اعطيهم معي. حبيبي اوفر. يلا هسه افتح هذا. اواني، ها شنو هاي؟ حنفاره؟ يلا بدي اشوفه. اعطيني ست ايليا عيني، وهاي لولو حبيبي، فتحه فتحه، لا تخاف. تريد تعرف الهدية؟ خلي فلوس بال box. اعطيني ال box، خلي فلوس. حبيبي ورق. ايش قد ما هاي اسهلك ايه عملية حبيبي، ايه ايه. وجود الهدية. لان ايش قد ما تذب ما تخسر. ايه. والله ايش قد ما تذب ما تخسر، ايش قد شنو ببالك؟ عباس. هلي. شوي. هلي هلي هلي. 30، كل اللي عندي 30. يلا. دبن حبيبي، دبن. دخلها خذ. بالنص انا عشان. هاي 3000. يلا زين. عمي شنو هاي؟ عذاب مال بن عباس ابو بابا العذاب. هسه يلا حبيبي. شنو الامور؟ شو اسوي؟ افتح ال box. عم هذا انفاره. حبيبي افتح افتح. الهدايا موجودة بالهول، دور عليها راح تلقاها. دور بالهول دور. يلا يلا بسرعة. يلا حبيبي دور. دور. اذا ببالي. دور دور اللي ببالك. بن عباس الكل ببالي. والله اللي ببالك دور، ماكو هنا دور. لا انا سويت هيك. دور والله، ايش قد تجمعون شي، دور ورا التلفزيون. شنو؟ دور والله تدور. يعني هو دور. حاطين دور. حاطين. دور. دني دني دني. دور. لا دني. دور دور، يلا حبيبي دور دني؟ لا حبيبي لا. يعني هو ظاهري ظاهري؟ اي اي. لا مو يعني انت لازم تتعب روحك نسبيا نسبيا. هاي ثاني شيء اقترحته. إيه، صح. جوا القنفات شيك هنا. هاي جنات قال جوا القنفات حبيبي. جوا فكرت القنفات فيه. هاي شو الفتحة. ضامي عليه وين القاه انا؟ حبيبي دور. انا اغششك. كل اللي عندي طيت اياه. بن عباس. حبيبي احدد لك منين انت، هيك من انا دور. هيك هيك. اي من هاي الجهة. هيك دور. هيك من طول هاي. المجال طول المجال خلينا من هاي ندور. يلا يلا. شو جايبه سبليت؟ لا. اقول لك هاي جدد لاني جدد هاي هاي هاي. اي حبيبي لا تعرف الك. شوف الك. ايدها وين، شوف ايدها وين. اي ورا إيدها. والله حكيت لها انه مكانه مو صحيح. يلا. بن عباس. إيه. خرب. شنو هاي؟ الثاني؟ إيه. لا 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 لا. هي حسستني. لا لا والعباس بلاي five والله ليش شفتهم شايلين منه بس لا ادور. yes yes. هديه بسيطه، ان شاء الله تعجبك حبيبي. الله لا يحرمني منك ويا رب الطول. انا طول قصير العمر لأن انا أفرحك. قصير. حبيبتي، الله يحفظكم ان شاء الله. رايك حبيبي؟ والله احلى هديه بعام 2000 22. ثواني. 22، بال 21 كان عندنا هواي هدايا حلوه. الله رزقنا باصدقاء واخوان. اي. راح اجيب لك شيء من السياره وأجيب. اي، بعد شيء ثاني. والله؟ والله. لك شنو هذا الامور؟ والله بابا ما اعرف شو احكي، يعني صدق راح اتعب، يعني حتى عملية ما راح اسوي. الحمد لله. تفضل توجعني عادي، بس المهم ما اسوي عمليه. يلا يلا، خلينا. ما علي، شنو عباك تلعب وحدك؟ اذا مو انا العب وياك. سؤال للي راح يشوف الفيديو اريد يعرف جوابه، وانا ورا اللي راح يشوف الفيديو اريد اعرف جوابه. إيه. منين جبت الفلوس؟ ها؟ شوف، هي الفلوس احنا مو هم سوينا نفس هالبوكسات ومن العالم لمينا لك، ولا كان ماخذين من عندك. اخذتوها مني؟ راحت الفرحه. هاي فلوسي، شنو هاي؟ والله فلوسي. حبيبي، راح اتصل لك. شاوريني ايش قد، شاوريني ايش قد والله. مني مني. بس والله شكرا بابا. يلا يلا حبيبي، بعد نقص الكيكه. بابا، هم حاطه شيء بالكيك لو بس هيك؟ لا، ما خالف. هاي شنو طلبه؟